بالله بدون دراما، معناها بدون ما تبداو تشتموا في انا وتشتموا فيه هو. خلص، يعني انسان اختار طريقه، انسان قال لك بدي طريقي، قال لك انتم عندكم عادات وتقاليد مش معنا احنا، فبدون شتم يا جماعه، خاطر والله قلبي يوجعني. معناها خليني نبدا حياتي بدون دراما. ايش رايكم اليوم نفصلوه الموضوع؟ اليوم راني طلقت يا جماعه، خلص نفصلوه الموضوع، ان كل واحد يشوف حياته، نهبطوا اشياء اخرين في التيك توك عادي. صحابي عرفتي هبي ضحكوني. عبسي والله ربي يخليك يا عبسي، والله المشكلة كيف نطلع انا live انا عبسي على شكون باش نتمشكلوا تو. والله بكيت معاكم وفرحت معاكم وربي يخليكم. بالله تبعثوا له رسائل ميكس تقولوا له ليش وليش. خلص، يعني انسان خذ قراره ومش انا نزلت ورقة الطلاق يا جماعة. بالله اذا تعزوا علي، اذا ضحى تعز عليكم، في لحظة زعل نزلت ورقة الطلاق، زعلت كثير نزلت ورقة الطلاق، هي عادة فيا مش حلوة، نزلت ورقة الطلاق. بالله اللي عنده يمسحها، فيها اسماء ابائنا وفيها بطاقاتنا، خلص الورقة تنمسح وما بديش اشوفها في التيك توك بالله عليكم. يعني غلطت غلطاني، نزلت نسيت انه يعني نزلتها في لحظة زعل وخلص. ربي يعوضنا الناس الكل، وربي يعوض الناس الكل، وربي يتمنى ما نتمنى الشر لحتى حد، وما نتمنى خايب لحتى حد. كلمة والله ارتحت يا جماعة، والله ما نعرفش كان كلام حبيت نقول، ما نعرفش والله. إن شاء الله ما نكون غلطت في حق حتى حد، إن شاء الله لايف ما غلطت في حق حتى حد. أعطيني تليفونك أبو مشهور، ربي يخليك. باش كنا معاك عايشكم. وليه والله لا منحبش يا جماعة تفكير، كنا معاك، كنا مع بعضنا، وبالله حياة قسم ونصيب.